السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى أعزائي التلاميذ على قناة الأستاذ حجي. في هذا الشريط سأحيطكم علما بمعلومات مهمة جدا عن مباراة أولوج كلية الطب، وسنتحدث أيضا عن الإطار المرجعي المرتقب. بصفتي أحد الأساتذة الذين أشرفوا على الحراسة في السنة الماضية، عاينت عن قرب كيف يجرى الامتحان، وسأشارككم هذه التجربة وسأواتيكم بجميع المعلومات الخاصة عن الامتحان، مدة الإنجاز، ورقة التحرير، ماذا يجب أن فعله قبل الامتحان، يوم الامتحان، معلومات أيضا مهمة عن كيفية التحضير سواء بالنسبة للتلاميذ الجدد الذين إن شاء الله سيحصلون على البكالوريا هذه السنة، أو للتلاميذ الذين سيجتازون المباراة للمرة الثانية. سأتحدث عن استراتيجية التعامل مع الأسئلة، وهذا موضوع مهم أيضا جدا. والمهم في كل هذا سنعطيكم بعض التحفيزات une motivation, comment être motivé pour préparer un concours. الشريط إن شاء الله سأواتيكم ببعض العوامل التحفيزية. إذن قبل أن نبدأ في هذا الشريط، للطلبة والتلاميذ الذين يشاهدون القناة لأول مرة، عليكم بالتسجيل في القناة لكي تستفيدوا من جميع الدروس الموجودة في القناة، وأيضا من جميع les corrigés de concours qui sont sur la chaîne et les corrigés إن شاء الله اللي غادي يكونوا في la chaîne عما قريب. التحضير لأي امتحان هو شيء ليس بالسهل، شيء صعب يتطلب مجهود كبير، ولكن ce proverbe dit les chemins difficiles mènent souvent à des merveilleuses destinations. Voilà une première motivation. Donc si vous voulez arriver à des meilleures destinations, il n'y a pas de chemin facile, il faut bosser, il faut travailler. Voilà le premier. الآن سأواتيكم ببعض المعلومات العامة. أولا، قبل يوم الامتحان la veille de l'examen، طالب سنكون جميع ما يهم الامتحان بما في ذلك لا كارت ناسيونال، لا كونفوكاسيون، الأدوات نكون جمعتها، هذه تكون موضوعة في مكان معين. ومن الأفضل أن يتكلف أحد الأصدقاء، الأب أو الأم أو الأخ، باستيقاظكم في الصباح لكي تناموا إن شاء الله في ليلة الامتحان. يجب أن يكون الإنسان في أتم راحة، هذا هو النصيحة الأولى. يوم الامتحان لاحظت تصرفات غريبة في السنة قبل الماضية، هو يجتمع التلاميذ أمام الباب وازدحام شديد. أنا أنصحكم أن تتجنبوا هذا، فلا عندكم كافي من الوقت للألوج إلى قاعة الامتحان. إذن الحضور فقط 20 دقيقة أو نصف ساعة على الأكثر إلى مكان الامتحان، وانتظار أن يكون هناك المجال أن يكون هناك لا اجتناب الازدحام. هذه أول نصيحة. ثانيا، عند دخول المترشحين إلى قاعة المباراة يجب التأكد من وجود المشرفين على المباراة بماذا يقومون، التأكد من وجود عدم هواتف نقالة في حوزة المترشحين عند أولوجهم القاعة. هذا النصيحة الثانية، لا تحضروا أي هاتف نقال معكم. الحرص أن يجلس كل مترشح في الطاولة المخصصة له. عليكم أن تعلموا أن كل مترشح له رقم الامتحان ومكان مخصص له، ولا يجب وضع عليه رقم الامتحان الخاص على الجانب الذي وضع عليه رقم الامتحان الخاص، ولا يسمح لأي مترشح بتغيير الطاولة. داكور. يتعين عليكم ارتداد الكمامة والحرص على التقيد بمسافة التباعد بين المترشحين، هذا يكون اختصاص المشرفين على الامتحان. لا يسمح لكم بتبادل الأدوات، احضروا الأدوات الكافية.
المهم في هذا يجب وضع الوثائق التي في حوزتكم في مكان منعزل داخل القاعة. إذا احتجتم معكم وثائق أخرى يجب أن تتركوها قرب السبورة ولا تحتفظوا إلا بالأدوات المسموح بها. ما هي المدة المخصصة لاجتياز الامتحان؟ الامتحان يجرى في مدة 3 ساعات بمعدل 45 دقيقة لكل مادة. une mi-temps. عندكم 2 ماتش دو فوت بمعدل 45 دقيقة لكل مادة. بماذا أنصح؟ النصيحة الأولى هو أن تقرأوا بتمعن كل سؤال من أسئلة المباراة قبل الإجابة. نقرأ السؤال، جولي لا كيستيون، كيبان ليا بأننا نقدر نجاوب، عندي فرصة باش نجاوب، نعطي راسي 1 2 دقائق 3 دقائق للسؤال باش نحاول نجاوب فيه. كنت بالي السؤال أنه صعيب شيئا ما، فلا داعي لتضييع الوقت، اتركوه عليكم بالتعليق. تكون عندكم دي زانديكاسيون، هذا السؤال صعب نضرب عليه 2 كخوا باش ما نرجعش حتى في الاخر، حتى نكون انتهيت من الاجابه عن جميع الاسئله. داكوغ. النصيحه الثانيه، هناك سؤال بقي لكم الشك في جوابين، هنا غادي تطرحوا بالنسبه لكم شنو هو الجواب الاقرب، الاول ثم الثاني، وتتركوه الى ان تنتهي مده تجيبوا على جميع الاسئله الممكنه، ومن بعد ذلك يمكنكم الرجوع الى هذه الاسئله التي لديكم فيها الشك وتحاولوا ان تختاروا الجواب الاقرب. Maintenant, je vais donner des conseils d'abord pour les anciens bacheliers. Les anciens bacheliers, هناك تلاميذ الذين حصلوا على البكالوريا السنة الماضية. هناك صنفين. الصنف الأول les étudiants qui ont abandonné déjà année blanche. بماذا أنصح؟ وهناك les courageux qui ont continué leur chemin. Pour ceux qui ont abandonné, بماذا أنصحهم؟ أنصحكم بأن على كل حال puisque vous avez abandonné, vous avez certainement déjà commencé depuis longtemps. Mais il faut vraiment commencer à fond à partir de maintenant. بماذا ستقومون بماذا ستقومون أولا أمرنا لي هو il faut réviser les cours. d'abord يكون الطالب والتلميذ هاضم الكور ديالو à 100%. ما عنده حتى شي مشكل بجميع les formules, toutes les notions doivent être très très bien comprises. Faire un planning, عليكم بوضع استراتيجية مخطط. هذا مثلا كل يومين أو 3 أيام متتالية vous devrez travailler un seul thème. مثلا غادي نخدم النيوكليير، دونك غادي نقرا الكور، نريفيزي الكور مزيان. Après je vais passer à des anciens concours de nucléaire et je vais essayer de faire les exercices du nucléaire ونهضم مزيان النيوكليير. Après ندوز لمادة أخرى. Chaque unité faire des concours, bien sûr, c'est ce que j'ai dit maintenant. Pour les courageux, je vous conseille de ne pas lâcher d'abord votre cursus universitaire ou dans votre école d'ingénieur. Donc, c'est-à-dire, votre objectif numéro 1, c'est de valider le 2e semestre. هذا هو l'objectif المهم الأول. إذا كنتوا دائما vous insistez pour refaire ou bien le concours de médecine, de temps en temps, vous devrez commencer dès maintenant à avoir surtout les parties que vous n'avez pas eu l'occasion de voir dans votre cursus cette année. Vous avez un avantage énorme, surtout ceux qui font les ENSA, les classes prépa, la PESA. Vous avez fait beaucoup de maths, beaucoup de physique et beaucoup de chimie. Donc, certainement, la préparation va être beaucoup plus simple. Bien. Et bien sûr, comme je disais tout à l'heure, il faut commencer les révisions dès maintenant, mais vraiment juste pour maintenir la forme, comme on dit en foot. Les futurs bacheliers, qu'est-ce qu'il faut faire? D'abord, votre objectif, طلبة اللي رايحصلوا إن شاء الله هذه السنة على البكالوريا. الهدف الأول هو الآن concentrez-vous pour la préparation du bac. لأنه إلا كنتي مستعد، فهمتي مزيان لي كور ديالك، tu as bien révisé les cours, certainement غادي يساعدك بزاف pour préparer le concours. وكنصحكم بأنه تلاميذ
سواء لتحضير لامتحان البكالوريا أو تحضير لمباراة أولوج كلية الطب، أن تحاولوا أن يكون لديكم ان ريزومي دو شاك شابيتر. كل وحدة نكون داير ليها لي ريزومي ديالها، شنو هما لي فورمول اسونسيال، formule essentielle qu'on utilise. Une bonne préparation au bac, bien sûr, vous allez être en très bonne forme pour aborder le concours. إذا استعدتوا مزيان لمباراة كلية الطب، هضمتوا مزيان الكور ديالكم، راه كيكون عندكم وقت كافي من بعد البكالوريا إن شاء الله، على الأقل شهر كامل للتحضير الجيد للمباراة. وبهذا أنصحكم بما دي لا فان، مجرد أن ينتهي امتحان البكالوريا تاخذوا واحد يوم أو يومين للراحة، و vous allez reprendre le boulot. juste مباراة، لا يجب انتظار حتى تعلن النتائج. ne pas attendre la fin des résultats pour commencer la préparation. Le jour J, donc le jour du concours, comme je dis, كما شرحت لكم قبل قليل، le soir tout ce qui est affaire convocation carte nationale، عدد كبير من الطلبة يأتي إلى الامتحان وقد نسي بعض من هذه المسائل. quel est l'ennemi numéro 1 le jour du concours؟ شنو هو العدو ديالكم رقم واحد يوم الامتحان؟ هو الستريس. دونك عليكم أن تأخذوا هذه المباراة كأي امتحان. خص الواحد طالب والتلميذ يأتي يوم الامتحان في هدوء تام. هذا هو النصيحة المهمة. Le stress, évitez être le plus calme possible et dans la salle. Bien entendre les conseils du responsable du concours. قبل بداية الامتحان هناك مشرف على الامتحان سيأتيكم ببعض النصائح المهمة عن الكونكور يجب الاستماع إليها. N'écoutez pas les commentaires des autres. Surtout, il ne faut pas entendre ce que disent vos camarades. امتحان صعيب، امتحان سهل. Vous allez le jour J الواحد يجي concentré, calme، وإن شاء الله ما يكون على الخير. Si une matière est ratée, faites très attention هنا. مثلا بديتي بالمات، بان لك المات صعيب، قلتي صافي، faut pas désespérer. non faut pas désespérer parce que خصكم تعرفوا واحد الحاجة، لأنه هذا سي ان كونكور. إلا كان سؤال صعيب راك بصفة عامة غيكون صعيب على الجميع. إذا شكون اللي كيدير الفرق؟ الفرق في الامتحان هو كومون جيري لو طون. كل شيء أنا كنظن أغلبية التلاميذ غيكون عندهم الجواب الصحيح إلا أعطيناهم مزيد من الوقت. شكون هذاك اللي كيستافد؟ شكون اللي كينجح في الامتحان؟ التلميذ الذي يحاول أن الإجابة على السؤال في أقل عدد ممكن. بحال اون كورس 200 متر، راه كلشي غيوصل للين فينال، مي واحد جزء من الثانية هي اللي كتفرق بين الصف الأول والصف الرابع والخامس. إذن هذيك جزء من الثانية هي المهمة وهي اللي خصكم تخدموا عليها، كيفية الإجابة على السؤال في أقل وقت ممكن. كيفية الإجابة على السؤال يتطلب حقيقة شريط آخر، ولكن سأعطيكم بعض النصائح. Commencez par élimination. باش نقرأ السؤال، أول حاجة غادي نحاول، عندكم 5 أجوبة ممكنة، جواب واحد هو اللي صحيح. سأحاول أن أبعد الأجوبة التي أنا متأكد أنها خاطئة. هذا هو السؤال الأول. كيفية التأكيد من الجواب خطأ؟ إما ترافير لي زونيتي ولا لا فورمول ولا لوغ دو غروندور دو لا فالور. غنعطيكم مثال حي. Question difficile, il faut laisser à la fin. بانت لكم سؤال صعيب، faut pas perdre le temps. Ça c'est un conseil. faut pas perdre parce que le temps il est très très limité. سؤال صعيب بان لي بأنه ما يمكنش نجاوب عليه، غادي نخليه حتى الآخر، تنسالي مع جميع الأسئلة الممكنة. Chaque calcul intermédiaire il faut le noter. هذا سؤال مهم. مثلا عندك 5 سؤال فيه 4 الأجوبة الصحيحة، حاولتي تجاوب على الجواب الأول، لقيتي الجواب الصحيح ولكن ليس هو الجواب المقترح. هذا الجواب الصحيح خصك تحتفظ به، لأنه ربما ستستعمله في
السؤال الموالي، وسأعطيكم أمثلة حية عن هذا. كيف تكون ورقة الإجابة؟ ورقة الإجابة تحتوي على المعلومات التالية: الكود مسار، النوم، برينوم. كل طالب لديه ورقة الإجابة خاصة به، يكون كود مملوء ديجا قبل الألوش، دونك ورقة خاصة. يعني عندكم ورقة وحيدة، إذا ضاعت منك الورقة لا يمكنك أن تعوضها بورقة ثانية. هذا هو السؤال المهم. دونك ما نجاوبش حتى نسالي من بعد كيفية الإجابة. نعطيكم كيفية تكون الورقة. هي الورقة تكون على الشكل التالي. مثلا كيستيون A، عندكم 5 الأجوبة الصحيحة. Premier essai، supposons مثلا كاشيتي لا ريبونس B، ولكن من بعد المراجعة تلاحظي بأن سي لا ريبونس سي كي كوريكت، غادي تحاول تكوشي لا ريبونس لا ريبونس سي في السطر الثاني، ولكن الفو بي ايفيتي سا. دونك ما نجاوبش حتى نكون متأكد من الجواب. هذه هي ورقة التحرير. في الآخر لا ريبونس سي كو دي كخوا، دونك ما نضيعش الوقت مثلا نحاول نبين ولا طريقة الإجابة على السؤال، كل شيء هذا الشيء ليس له معنى. دونك حاول تمشي ديريكتومون للمهم. النصيحة الثانية أن الجواب هاد الكخوا يفو با كيل ديباس هاد لو كاري. هاد الكروا ممكن تستعملها بستيلو زرق أو ستيلو كحل أسود، ما كيهمش، ولكن لا يجب أن يكون هاد الكروا أن تكون خارج الإطار، لأنه التصحيح يكون عن طريق آلة، والآلة هي اللي كتقرا هاد الكروا. دونك إلا ما كانتش باينة مزيان ولا كانت خارج الإطار، راه الجواب سيكون خاطئ. الآن سأعطيكم مثال حي عن سؤال، وسنعود بالتفصيل إلى الأسئلة في لي كونكور إن شاء الله، في الكوريجي دي كونكور. Voilà un exemple. Question en physique. On lâche un corps de centre d'inertie J et de masse M le long d'une rampe. Le frottement sont négligés. On lâche du poids E sans vitesse initiale. ملي كنقرا السؤال نسطر على المعلومات أو الأعداد التي المعلومات المهمة. sans vitesse initiale نسطر عليها. On choisit un repère au XY, l'axe OY est parallèle au M. Schéma راكينا من بعد. On note au X l'abscisse de G dans le repère précédent. La vitesse est d de X sur dt, l'accélération d carré de X sur dt carré. On s'intéresse dans cette question à la partie OM de la rampe, considérée comme segment de droite. Donc comme un plan incliné. Il y a l'équation différentielle. Donc on a l'équation différentielle, l'intensité de la réaction X Vx. كتلاحظ بأنه l'équation l'accélération X و Vx كلهم مترابطين. دونك إلا عرفت شنو هو الحاجة، إلا عرفتها نقدر نجاوب عليهم كلهم. إلا عرفت X غنعرف في دو X، إلا عرفت X غنعرف l'accélération. دونك من الأحسن أول حاجة نمشي ديريكتومون نكالكولي X. إلا عرفتها غادي نكون جاوبت على السؤال بأسرع وقت ممكن. D'accord. La rampe, c'est un plan incliné. Le jawab, c'est un plan incliné. Un plan incliné. ربما نجاوبكم على السؤال الأفضل. مثلا السؤال التالي. Rapidement, sans ما نكونش donc خصني نلقى X. Donc vous savez, deuxième loi de Newton, M gamma. Donc M directement d carré de X sur dt carré تساوي M de la projection directement à l'axe d'Isqat. Deuxième loi de Newton à l'axe des X. شنو هي الإسقاط ديال P؟ هي هذه. شنو هي P sinus alpha. Donc MG sinus alpha. الإسقاط ديال R0 صافي. M غنختزلها. Donc d carré de X هي ديجا هذه مشات ماشي هي، حيت ما كاينش لا ماس. من بعد جا انتيغري V de X est égal à quoi؟ est égal à G sinus alpha fois T plus V0. قبيله قالوا لي la vitesse initiale est nulle. Donc غتكون V de X. بعد x هو 1 demi g sinus alpha t carré. وهنا غنمشي للاجوبه. شنو هي g 1 demi g sinus alpha t carré هي la réponse D. Donc بلا ما نقرا les autres réponses et je passe à la question suivante. مثال اخر للجواب قلت لكم قبيله par élimination. Donc choisir la bonne réponse. انا كنعرف بان جواب صحيح واحد اللي من هادو. كنحيد دوك لي سور فوس ne sont pas corrects. La lumière se propage plus vite dans l'eau. حيدها علاش؟ لانه خصكم تعرفوا بان لا lumière لا فيتاس ديالها ماكسيمال هي سي.
et la vitesse de la lumière dans le vide هي c dans le vide. Donc ما يمكنش تمشي بشي سرعة أكبر من c في un autre milieu. Donc le vide هو أسرع le milieu où la vitesse se propage avec la vitesse maximale اللي هي c. La lumière rouge a une fréquence plus grande que la lumière bleue. Donc هذا خص يكون عندكم في الذهن ديالكم لو سبيكتر فيزيبل. لو سبيكتر فيزيبل كيمشي من لو فيولي حتى لو روج. لو روج هو لا لونغور دوند الكبيرة، لو فيولي هو لا لونغور دوند الصغيرة. شنو هو لا روج ا اون فريكونس، لي فريكونس سي لانفيرس. دونك هي عندي لاندا روج est supérieur à lambda violet, donc la fréquence du rouge est plus petit. Un est plus grand, l'onde lumineuse 1,5 micromètre est visible par l'œil humain. Je dois dire علاقات مترابطين. شنو هو السبيكتر فيزيبل هذا كما سنتطرق عليه في لي كونكور خصكم حافظينه entre 400 نانومتر حتى 800 نانومتر. دونك يكفي تحويل 1,5 ميكرومتر لنانومتر. 1,1 ميكرومتر هي شحال؟ هي 1000 نانومتر. دونك تعطيكم 1500 نانومتر. 1500 نانومتر خارج هذا المجال، اذا لا يمكن. Dans le système international, une pression s'exprime en newton par mètre. La pression c'est la force divisée par la surface. Donc newton mètre carré. Donc كنضرب عليها. هذه بلا ما نضيع الوقت نتاكد واش هي صحيحه غنكادريها. الا عندي الوقت في الاخر نقدر نرجع لانه تاكدت من انه لي 4 ريبونس سون فوس. كان عندك الشك وبغيتي تضيع واحد شويه ديال الوقت، tu peux هي سي فاسيل. l'expression FL sur M a une vitesse. La force c'est M fois l'accélération. La masse غتختزل فيه. L'accélération fois c'est une longueur divisée par t carré. Donc longueur au carré sur t carré غتعطيك longueur par temps. Donc عندها l'expression d'une vitesse هي la réponse E. هادو هما المراحل اللي خص الواحد يحاول يجاوب عليهم بكيفية الإجابة. الآن غادي نتطرق لواحد مرحلة مهمة وهي لي موتيفاسيون. شنو هما الدوافع اللي كيدفعوكم باش تكونوا فريمون موتيفي pour bien commencer la préparation. La première هي le proverbe suivant. Si vous pouvez le rêver, vous pouvez le faire. وأنا متأكد أن عدد كثير منكم rêve d'accéder à la faculté de médecine. Donc si vous pouvez le rêver, vous pouvez le faire, mais à condition de bien travailler. علاش غادي نحاول نخدم ونعطي كل ما في جهدي في هاد الشهرين المتبقيين. اولا غادي نتفكر اللحظه اللي غادي تعلنوا فيها على النتائج، وكنعتبر بهذه اللحظه في تاريخ الطلبه تكون لحظه mémorable. C'est un moment que beaucoup d'entre vous d'élèves qui ont déjà réussi leur concours certainement n'ont pas oublié. Pourquoi? Parce que vous allez vous rendre heureux d'abord vous-même et surtout vous allez rendre heureux votre entourage, parce que beaucoup de parents كيعقدوا آمال مهمة على الأولاد ديالهم باش يلجؤوا أكبر المعاهد ومنهم بطبيعة الحال كلية الطب. ولكن خصكم تعرفوا وهذا مالوروزمون سي لا ريغل دو جو، ماشي كل الطلبة غادي ينجحوا في الامتحان. دونك إلا كنتم إن شاء الله، ونتمنى الجميع من شاهد الفيديو أن يوفقه الله في الامتحان، فإن شاء الله ستعيشون هذا المومون إنوبليابل، وهذا سيجعلكم إن شاء الله حافز باش توجدوا لي كونكور ديالكم. في حالة لا قدر الله ما ساعدكم الحظ، pensez à ce proverbe: tourne-toi vers le soleil et l'ombre sera derrière toi. الحياة تستمر، والكتاب إذا ما نجحتيش خاصة في المرحلة الثانية فتأكد أن الله المكتاب ليك ما بغاش ليك الله هاد كلية الطب، وربما الخير فيما اختاره الله، قد إن شاء الله تحقق نجاحات في مجالات أخرى إن شاء الله. الآن إطار المرجعي. قمت البارحة بوضع واحد الشريط في القناة هو ريزومي سور لو نيكليير، وحاولت أن أتصل ببعض التلاميذ عبر الشات ليعطوني أين وصلوا في الفيزياء والكيمياء. هنا سأتكلم فقط على الفيزياء والكيمياء.
بعد الاتصال هناك من بعض الطلبة يلا بدأوا بلان للوا نيوتن. الأغلبية sont en train d'étudier les projectiles، والقليل هناك من يقوم بلوا دو كيبلر. أنا أعتقد حسب هذا استطلاع الرأي، وهذه وجهة نظري فقط، أن الإطار المرجعي سيتحدد من البداية إلى الموفمون دان بروجيكتيل أو بيان شوت بارابوليك. غالب الأحيان سيتحدد في هذا المجال. إذا بالنسبة اللي بدأوا الامتحانات يمكن لكم تقتصروا على من البداية إلى شوت بارابوليك. هذه وفي الكيمياء من البداية jusqu'à les piles et l'électrolyse. هذه هي التخمينات، وغالبا لن تتعدى هذه المراحل، لأنه ما بقاش هناك أسبوع في عطلة. بعد العطلة البينية تبقى واحد 15 يوم ولا وقت قصير للامتحان ستخصص فقط للمراجعة. ومن هذا الآن يجب عليكم أن تقتصروا فقط على هذه المراحل في انتظار الإطار المرجعي الرسمي من طرف الوزارة. أخيرا أتمنى للجميع سنة إن شاء الله موفقة، سواء للتلاميذ الذين يستعدون لامتحانات البكالوريا أو للتلاميذ الذين يستعدون لاجتياز المباراة. وسأواتيكم بتصحيح لعدد كثير من المباراة إن شاء الله عبر القناة. ما عليكم ألا أن essayer de partager avec vos amis et bien sûr abonnez-vous à la chaîne. Voilà, bon courage, bonne continuation et à très bientôt.